بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، وبعد. مرحبا مرة أخرى بتلاميذي الكرام. حصتنا اليوم هي التعرف على الدارة المندمجة NE 555 وتبسيطها بشكل يصبح الجميع باستطاعتهم أن يتعرفوا على مكونات هذه الدارة الداخلية، ويتعرفون على طريقة التشغيل بأبسط ما يمكن. إذن سوف أقوم برسم أجزاء أو المكونات الداخلية للدارة وأعود إليكم حالا. إذن عدنا إليكم مرة أخرى بعدما قمت برسم المكونات الداخلية للدارة المندمجة NE 555. إذن لدينا قلاب آراس، لدينا مضخمين عمليين، المضخم العملي العلوي والسفلي، ولدينا كذلك بالنسبة للدارة الداخلية لدينا المقحل من النوع NPN. كيفاش نعرفوه من النوع NPN؟ فقط على السهم هذا. إذا سوف نذكر بطريقة تشغيل كل جزء من هذه الأجزاء. فليتذكر أبنائي الجميع أن القلاب آراس عندما نعطي القيمة 1 0 1 في الآس و0 بالآر، فإن القلاب يقوم بالوضع في الواحد، وضع في الواحد هكذا. عندما نعطي القيمة 1 0 هكذا للقلاب يعطيني القيمة 0 هنا و1 هنا. الآن نذكر تلاميذي الكرام بطريقة تشغيل المضخم العملي. إذا فصلنا دارة الخروج للمضخم العملي عن دارة الدخول، ووضعنا توترين في المدخل العاكس والمدخل غير العاكس، فإن المضخم العملي في هذه الحالة يعمل عمل مقارب. لو نعطي توتر مثلا هنا E1 E2 قارن بين القيمتين E1 و E2. إذا كانت ال E1 أكبر من E2 راح يعطيني هنايا زائد VCC. إذا هذه خاصية بسيطة جدا ولادي. إذا E1 أكبر من E2 يعني القطب غير العكس أكبر من القطب العكس يعطيني زائد VCC، والعكس يعطيني ناقص VCC فقط. أمر بسيط جدا. في التكنولوجيا زائد VCC نعتبرها واحد منطقي، واحد لوجيك، والناقص VCC نعتبرها، أو الدارات الكهربائية تعتبرها صفر لوجيك فقط. هذا مكان. إذا بسيطة جدا. الآن نروح إلى المقحل. إذا طبقنا عليه توتر في القاعدة، إذا كوليكتور باز إيميتر جامع قاعدة باعث. إذا أعطيناه أو إذا طبقنا عليه توتر العتبة على القاعدة يصبح عبوري، يصبح سلك هكذا. وإذا قطعنا التوتر أو التيار عن القاعدة يعني يعطيناها 0 فولت، فإن المقحل يصبح غير عبوري ويصبح قاطعة مفتوحة هكذا، قاطعة مفتوحة. بعد ما تعرفنا على طريقة التشغيل نربط هذه المكونات والعناصر الداخلية بعضها ببعض. إذا المضخم العملي العلوي مربوط بآر الوضع في الصفر للقلاب آراس، والمضخم العملي السفلي موصول إلى الآس للقلاب آراس، موصول بالوضع في الواحد. لاحظوا جيدا أبنائي وبناتي الأمر بسيط جدا ها هنا. الآن لو نطبق توتر على القطبين، لاحظوا جيدا نطبق توتر هنا نسميه على سبيل المثال 2 فولت، وهنا نطبق توتر مقداره 4 فولت على أساس أنهم توترين مرجعيين. الآن لو جمعنا القطب، لاحظوا جيدا الأمر بسيط جدا، نجمع القطب للمضخم العلوي، المضخم العملي العلوي مع المضخم العملي السفلي غير عاكس مع العاكس، ووصلناهم إلى هذه النقطة. الأمر بسيط جدا. لاحظوا جيدا وصلنا
غير العاكس مع العاكس إلى النقطة نسميها مثلا النقطة A. النقطة A. إذا الآن نمر إلى طريقة التشغيل. لاحظوا جيدا الأمر بسيط جدا. الآن نفرض الآن أن المكثفة في بداية الأمر طبعا المكثفة سوف تشحن إلى زائد VCC. إذا نفرض هنا قاطعة S، قاطعة مفتوحة. الآن القاطعة المفتوحة المكثفة مفرغة تماما. إذا التوتر للنقطة هذه يساوي صفر. إذا النقطة A توترها 0 فولت. إذا طبقنا 0 فولت أبنائي، دعوني أستعمل الألوان. نستعمل الألوان لكي يكون الشرح واضح. طبقنا ها هنا 0 فولت على أساس أن المكثفة وش بها فارغة. إذا هذا الكتلة 0 فولت وهنا زائد VCC. إذا لاحظوا جيدا إذا كان اعتبرنا على سبيل المثال لا على سبيل الحصر أن VCC تساوي 6 فولت. أمر بسيط جدا، تساوي 6 فولت. إذا في البداية هنا 0 فولت. إذا طبقنا 0 فولت على القطب غير العاكس للمضخم العلوي والمضخم العملي السفلي، طبقنا كذلك 0 فولت على القطب العاكس. إذا أبنائي وبناتي الأمر بسيط جدا. لاحظوا جيدا ماذا يحدث. الآن هذا المضخم العملي اللي هو في حالة مقارن، إذا نقول المقارن العلوي ماذا يعطيني في الخروج؟ إذا 4 فولت مطبق على الناقص والصفر فولت على الزايد، إذا راح يعطيني ناقص VCC. وناقص VCC هي صفر لوجيك، تكافئ صفر لوجيك، صفر منطقي. المضخم العملي السفلي أو المقارن السفلي طبقنا عليه توتر 0 فولت في العكس، والتوتر المرجعي 2 فولت. إذا مش راح يعطيني زائد VCC اللي هي 1 منطقي. لاحظوا جيدا أبنائي وبناتي، في هذه الحالة لدينا 0 في الآن و1 في الآس، هذا الوضع في الواحد. إذا الكيو ده راح يساوي 1 والكيو بار يساوي 0. واضحة الفكرة؟ إذا بسيطة جدا. الآن لاحظوا جيدا راح نربط الكيو بار هذا بالقاعدة لهذا المقحل. هذه هنايا كيو بار. واضحة؟ إذا في هذه الحالة لما طبقنا صفر منطقي على القاعدة فإن المقحل يصبح غير عبوري، وكأنه قاطعة مفتوحة. هكذا قاطعة مفتوحة. إذا فقط لاحظوا جيدا ماذا أوصل كذلك، لأني الآن الأجزاء أوصلها وفقا لمكونات الدارة L555 الداخلية. إذا لاحظوا جيدا هذا الجامع موصول إلى هذه النقطة. لاحظوا جيدا، وهذا الباعث موصول إلى الكتلة. لأن بعد عندما ننهي الشرح ونفهم منه نقوم بوضع الأقطاب للدارة المندمجة L555 والموجودين. الأمر بسيط جدا، وتوليه لي الدارة كيفاش تشتغل. الآن في هذه الحالة هذه النقطة دارة مفتوحة ها هنا. إذا نغلق الدارة، تبدأ المكثفة في عملية الشحن، تشحن هكذا، تشحن في هذا الاتجاه عبر المقاومة L1 والمقاومة L2. إذا المكثفة سوف تشحن بهذا الشكل. الآن لاحظوا جيدا الأمر بسيط جدا. قلنا هنا التوتر كان 0، هذه النقطة كان 0، يبدأ التوتر يجي طالع، يبدأ يتصاعد التوتر إلى أن يصل 2 فولت. إذا هنا تولي 2 فولت وهنايا كذلك 2 فولت. الأمر بسيط جدا. لاحظوا جيدا المضخم العملي أو المقارن العلوي 2 فولت لم تصل بعد إلى 4 فولت، وبالتالي هذا المخرج يستمر في الناقص VCC اللي هي 0، يعني يستمر في الصفر. الآن لاحظوا جيدا التوتر المطبق على القطب العاكس للمقارن السفلي أصبح يساوي 2 فولت.
عندما يصعد فقط قليلا على 2 فولت هذا المضخم العملي ماذا يعطيني في الخروج؟ لاحظوا جيدا، يصبح التوتر العاكس أكبر من غير العاكس، يولي هنا ناقص VCC. وش تولي هذه؟ تصبح صفر منطقي. ركزوا معايا جيدا. الآن نناقشوا النتيجة هذه. صفر وصفر، صفر في R وصفر في S. هذه وش يعطيني؟ يعطيني احتفاظ. إذا هو الاحتفاظ. إذا الواحد يبقى واحد والصفر يبقى صفر. إذا الصفر هذا قلنا موصول إلى قاعدة المقحل. إذا مازال هنا لدينا صفر منطقي. إذا هنا صفر منطقي معناتها المقحل ما زال غير عبوري. يزيد تستمر المكثفة في الشحن عبر R1 و R2. تستمر في الشحن فتنا 2. الآن حتى نلعبوا وين؟ نجيو فايتين على 2.5 3.5 4 نصل إلى 4 فولت. إذا هذه القيمة تصل إلى 4 فولت. إذا هنا 4 فولت وهنايا 4 فولت. الآن هذه مازال ديما 4 فولت أكبر من 2. ديما هذه تعطيني ناقص VCC اللي هي صفر لوجيك. أما الآن هنا عندما التوتر بين طرفي المكثفة اللي نسميوه VC يزيد قليلا على 4 فولت، هذا مقارن وش يصبح التوتر المطبق على القطب غير العاكس أكبر من التوتر العاكس. إذا هذه تصبح زي VCC، وهذا تكافئ واحد منطقي. إذا لاحظوا جيدا، واحد منطقي في الآن وصفر منطقي في الآس. وش يعطيني؟ الوضع في الصفر ويقلب هذا القلاب. نقول يقلب القيمة. إذا تصبح هنايا صفر منطقي وهنايا واحد منطقي. إذا عندما تصبح هذه واحد منطقي هذا هو بيت القصيد. لاحظوا جيدا، هذه هي النقطة الحرجة. واحد يصبح في قاعدة المقحل واحد منطقي معناتها يصبح المقحل عبوري. عندما يصبح المقحل عبوري لاحظوا جيدا يصبح دارة قصيرة هكذا، يصبح عبوري وكأنه سلك. الآن عندما أصبح السلك إذا النقطة هذه أصبحت موصولة إلى كتلة اللي هي 0 فولت. إذا موصولة إلى كتلة، إذا هذه النقطة تصبح 0 فولت. إذا هذه النقطة عندما تصبح 0 فولت إذا وكأننا قصرنا هذه المكثفة عبر المقاومة R2 إلى الكتلة، ويحدث أو تحدث عملية التفريغ. لاحظوا جيدا، الآن تتفرغ المكثفة عبر المقاومة R2 عبر المقحل، جامع المقحل، باعث المقحل، الكتلة. إذا هذه موصولة، هذه هي دارة التفريغ. لاحظوا جيدا، إذا هذه هي دارة التفريغ. الآن نكملوا. المكثفة كانت أكبر التوتر بين طرفيها، يعني توتر A كان أكبر من الربعة قليلا. الآن ينزل تحت الربعة. عندما ينزل تحت الربعة، ركزوا جيدا، عندما ينزل تحت الربعة بقليل، مثلا على سبيل المثال 3.9 فولت. 3.9 فولت أقل من الربعة. إذا هنا التوتر يولي التوتر المرجعي أكبر من التوتر المطبق على القطب غير العكس. هذه تصبح ناقص VCC، وهذه ناقص VCC تكافئ ماذا؟ صفر منطقي. إذا القلاب يصبح مدخليه 0 اللي هي كذلك احتفاظ. إذا القلاب يحتفظ بالقيمة 0 و1 في المخرجين. إذا نفس الشيء الكيبار موصول إلى القاعدة، مازال عندنا واحد منطقي. المقحل ماذا؟ ما زال عبوري، يعني مازالت المكثفة تتفرغ وتهبط. التوتر هذا يهبط حتى ل 2 فولت ويوصل 2 فولت هنا وهنا. هذه تكمل ديما ناقص VCC. هذه ممكن كي توصل 2 فولت هاي كانت ناقص VCC. لماذا؟ لأن التوتر هذا كان كبير، كي يوصل 2 يولي أكبر من التوتر المرجعي المطبق على القطب غير العكس، يصبح أقل من 2 اللي هي مثلا 1.9 فولت. 1.9 أقل من 2 فولت. إذا هنا تصبح زايد VCC لأن التوتر المرجعي أكبر، تولي زايد VCC ويصبح هنا عندي واحد لوجيك، واحد منطقي. الآن 0 في R و1 في S. رجعنا للحالة الأولى اللي هي الوضع في الواحد. إذا المقحل هنا أو عفوا القلاب يصبح لدينا 1 0. إذا 1 في الكي وضع في الواحد، 0 طبعا في الكي بار.
صفر، لاحظوا جيدا، صفر في الكبار موصول إلى قاعدة المكحل، يصبح المكحل مرة أخرى غير عبوري، يصبح المكحل مرة أخرى غير عبوري. إذا دارة مفتوحة، إذا دارة مفتوحة. إذا النقطة هذه بعد ما كانت موصولة إلى الكتلة تصبح موصولة إلى زيت في سي سي، وتشحن المكثفة مرة أخرى إلى زيت في سي سي. والتوتر الآن يصعد من 1.9 مرورا باثنين، يمر باثنين ويفوق اثنين بقليل، هذا يصبح ناقص في سي سي، هذه تولي صفر، صفر احتفاظ، ومن بعد يفوت الربعة، من بعد هذا وهكذا. إذا لاحظوا أن المخرج مرة يهز واحد، مرة صفر، مرة واحد، مرة صفر، مرة واحد في شحن المكثفة، صفر في تفريغ المكثفة. إذا هذه هي الدارة كيف تشتغل، فقط قليل من التركيز. الآن بعد ما تعرفنا على تشغيل الدارة، الآن نربط مكونات الدارة. إذا نربط مكونات الدارة مثل ما هي موجودة. الآن نربط الدارة ونرجع لكم إن شاء الله. إذا بعد ما رسمت المكونات الداخلية للدارة وقمت بربط مختلف المكونات بالطريقة المعتادة، لاحظوا جيدا المكحل كان في هذه الجهة فقط من أجل تسهيل الشرح. الآن مكانه ها هنا، لاحظوا جيدا القاعدة موصولة بالكبار. كذلك أثناء الشرح لم أستعمل هذه المقاومات الثلاث، ألا وهي R وR وR. هذه المقاومات والمكثفة ليست تابعة للدارة المندمجة، بل هذا تركيب خارجي. أما التركيب الداخلي للدارة نلاحظ أنه موجود في هذا الخط أو الخطوط المتقاطعة، لاحظوا جيدا. إذا من خلال الخطوط المتقاطعة هذه العلبة للدارة المندمجة. إذا نقوم الآن بتحديد مختلف الأقطاب. لاحظوا جيدا هذه هي الدارة، هذا الرمز دارة المندمجة NE 555. أذكر فقط الجميع أن الدارة المندمجة هذه شهيرة جدا، وقد تحتاجوها في مساركم الدراسي حتى في الجامعة إن شاء الله. إذا كان أتقنتوا وفهمتوها جيدا كيف تشتغل وكيف مركبة من الداخل، سوف تسهل عليكم كثيرا التطبيقات والمشاريع التي سوف تقومون بها في المستقبل إن شاء الله. إذا هذه هي الدارة المندمجة NE 555، لديها 8 أقطاب، قطب 2 3 4 5 6 7 8. سوف نحدد هذه الأقطاب في التركيب. لاحظوا جيدا نبدأ بالقطب 1. القطب 1 إذا دائما موصول إلى الكتلة، إذا نسميه GND. والقطب 8 هذا هو القطب 8، إذا 1 و8 للتغذية. هذا القطبين 1 و8. الآن القطب 3 اللي هو مهم جدا، القطب 3 مخرج القلاب آلاس وهو المخرج كيوب. القطب 2، القطب 2 هذا هو القطب 2، هو مدخل المضخم العملي السفلي القطب غير العاكس. والستة هو القطب العاكس للمضخم العملي السفلي. ورابعة هو القطب مدخل القلاب آلاس المدخل الكلير المسح. إذا عندما ننشط 4 بصفر منطقي القلاب رجعناه إلى الصفر، تولي 3 تساوي صفر. القطب 7 هو القطب 7 هو الجامع للمكحل. الآن القطب 5 هذا هو القطب 5 موصول إلى مدخل العاكس للمضخم العملي العلوي. ما هو دور 5 هذا؟ لاحظوا جيدا
إذا 5 هذا نقدر نعتبره مخرج وليس مدخل. إذا نستطيع أن نلاقي المدخل العاكس للمضخم العملي العلوي إذا كان عنده توتر مرجعي صحيح ولا لا. الآن نروح نشوف المقاومات الثلاث هذه وش هو الدور تاعها. لاحظوا جيدا أثناء الشرح فرضت أنه VCC 6 فولت على سبيل المثال. فرضنا أنه VCC 6 فولت ومديت لكم أنا هنا في هذا المثال أو أثناء هذا المثال مدينا هنا 4 فولت و2 فولت. لاحظوا جيدا 4 بالنسبة للستة هي الثلثين و2 بالنسبة للستة هي الثلث. وكنت أقصد ذلك أثناء التشغيل بإعطاء هذه القيم. لماذا؟ لأنه لاحظوا جيدا المقاومات الثلاث موضوعة على التسلسل ما بين الزيت VCC إلى الكتلة. وأخذنا بين المقاومة العلوية والوسطى أخذنا النقطة هنا ووصلناها بالمدخل العاكس للمضخم العملي العلوي. وبين المقاومة السفلية والمقاومة الوسطى أخذنا عقدة ووصلناها إلى المدخل غير العاكس للمضخم العملي السفلي. لماذا؟ لكي نحصل هنا على توتر مرجعي مقداره ثلثي VCC 2 على 3 من VCC. وهنا نحصل على ثلث VCC. إذا هنا نحصل على ثلث VCC. كيف؟ فقط الأمر بسيط جدا. بما أن المقاومات الثلاثة على التسلسل يمكننا أن نستعمل قاسم التوتر. كيف؟ إذا راح نحسب التوتر في هذه النقطة نسميها على سبيل المثال نسميوه V1 وهذا التوتر نسميوه V2. إذا V1 شوفوا لاحظوا جيدا V1 وش تساوي. راح نفصل جيدا في هذه الدورة لكي لا يبقى لدينا أي غموض. إذا V1 وش يساوي؟ إذا التوتر V1 يساوي المقاومتين السفليتين R و R على التسلسل. إذا 2 R على المقاومة هذه اللي هي 2 R زائد المقاومة R في VCC. إذا راح تساوي 2 R على 2 R زائد R هي 3 R ونختزل الآر مع الآر تبقى لي 2 على 3 VCC. فعلا لاحظوا جيدا V1 يساوي 2 على 3 VCC وهذا توتر مرجعي ثابت لا يتغير. إذا كان مدينا هنا 12 فولت راح تخرج هنا 8. نفس الشيء بالنسبة للتوتر V2. لاحظوا جيدا V2 تساوي المقاومة R على المقاومة R زائد مجموع المقاومتين الأخريين على R زائد هذه المقاومات 2 R في طبعا VCC. إذا هنا كذلك تعطيني R على 3 R. نختزل الآر مع الآر تبقى لي هنا ثلث VCC. إذا النقطة V2 التوتر المرجعي المطبق على المضخم العملي السفلي يساوي ثلث VCC. لذلك لاحظوا جيدا ونقول فقط للملاحظة هذه مهمة جدا ألا وهي التوتر الذي قمنا بدراسته سابقا. هذا التوتر يتأرجح ما بين الثلث والثلثين. نشوفوا كيفاه. فقط الآن نقوم بربط هذه الدارة المندمجة مع الدارة الخارجية. لاحظوا جيدا نجمع 2 مع 6 القطب 2 نجمعوه مع القطب 6 كما كنا دايرين بنا في الشرح ونوصلوه بالنقطة اللي سميناها A. هذه النقطة تمثل التوتر VC. طبعا VC هذا راح يكون بدلالة الزمن en fonction du temps. 3 هو مخرج الدارة اللي طبعا راح نستعملوه على اساس انه اشارة للساعة. راح تعطيني اشارة قد تكون دورية او غير دورية بهذا الشكل. مستوى علوي سفلي مستوى علوي سفلي وهكذا.
الآن هذا القطب 3 دائما. 7 الآن لاحظوا جيدا، القطب 7 اللي قلت لكم قبيله هو مهم جدا. القطب 7 هو الجامع للمكحل الموصول إلى الكتلة عبر القطب 1. ال7 هذا وين نوصلوه؟ لاحظوا جيدا، نوصلوه هنا في هذه النقطة. إذا هذا رايح لل7، لا داعي باش ندير خط. إذا هذا القطب موصول إلى ال7. لا، لأنه عندما يصبح المقحل كما شرحناها سابقا، عندما يصبح المقحل هذا عبوري فإن ال7 توصل إلى الكتلة، إذا هذا راح يوصل للكتلة. إذا نكتفي بهذا القدر في هذه الحصة، وانتظرونا في حل بعض التمارين التطبيقية من البكالوريات السابقة. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.